السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنتمنى الشفاء لجميع الأمة الإسلامية. اليوم إن شاء الله جيت نشارك معكم بروبول. هاد لا مارك ديال بروبول اللي فيها سيرو، فيها سبراي نازال وفيها سبراي غورج. بالنسبه هاد بروبول هو خاص بالناس اللي عندهم حساسيه ديال الجلوتين، اللي كيبغيو يعني بزاف المرات بزاف الناس كيعانيو من هاد الحساسيه وما كيقدروش ياخذوا اي دواء ولا اي سيرو ولا اي سبراي على ود يخافوا ان يكون فيها ماده الجلوتين. بالنسبه للبروبول هو ديال لابوغاتوار برومو فارما. بروبول كيصلح للسعال، الامراض البكتيريه والفيروسيه، للشعب الهوائيه، كيصلح مثلا الناس اللي كان عندهم سداد ديال الانف، التهابات الانف والحلق، يعني السعال. وهو بروبول كيحتوي على البروبوليس، على مستخلص الزعتر، وعلى مجموعة ديال الأعشاب والأحماض الخاصة بمرضى الجلوتين. بالنسبة غنعطي واحد التفسير مبسط للحساسية ديال الجلوتين. هو واحد البروتين كيكون موجود في مجموعة ديال الحبوب، منها حبوب القمح والشعير الحنطة، اللي كيساعد على يعني التصاق المخبوزات ببعضها البعض. يعني هو غير واحد المادة كتعاون على داك التماسك ولا الانسجام ديال المخبوزات. ف يعني هاد الجلوتين هو يعني واحد الريجيم اللي سهل اننا نستغناو عليه، ماشي ضروري، ما عندوش يعني شي فوائد على الصحة. الا تجنبناه فكيكون شي حاجه عاديه، غير هو اغلبيه المأكولات ولا اغلبيه الادويه ولا اغلبيه الفيتامينات بالخصوص كيكون فيهم الجلوتين. داكشي علاش الناس اللي عندهم هاد الحساسيه ما يقدروش ياخذوا اي حاجه. بالنسبة لطريقة استعمال ديال بروبول اسي سيرو، فهو كيتعطى من 2 فما فوق، يعني وليدات صغار اللي عندهم من 2 الفوق، يعني من 6 سنين كنعطيهم 2.5 إيميل 3 المرات في النهار، كيكون بعد الاكل. والاطفال اللي عندهم فوق 6 سنوات كيتعطاهم 5 إيميل 3 المرات في النهار بعد الاكل. والكبار كتعطاهم 5 إيميل 3 حتى 4 المرات في النهار كذلك بعد الاكل. وبالنسبه للرشاشه ديال الانف اولا ديال الحلق، يعني كيتخادوا بنفس الطريقه سواء عند كبار ولا عند الصغار. الوليدات الصغار بنفس الطريقه، يعني سواء ديال الانف ولا ديال الحلق بنفس الطريقه. الوليدات الصغار عندهم رشه حتى 2 رشات، من 2 حتى 3 مرات في النهار. والكبار عندهم رشه حتى 2 رشات، من 3 مرات حتى 4 مرات في النهار. يعني نفس الطريقه اللي غتستعملوا سواء في الانف او الحنجره. وصلنا لنهاية الفيديو. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، واللي عجبو الفيديو مينساش يشترك في القناة ويضغط على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد. وشكرا على المشاهدة.